ما اعرف شحجي. شباب، سمعتوا خبر جديد لو لا؟ بس المشكلة منين ابدي؟ شسولف؟ شقول؟ تدرون اللي حتى قلبي ما يعطيني احجي. ترى السالفة قوية. معقولة هيج راح يصير؟ حيتحقق حلمنا؟ معقولة؟ والله انتو خطية. لأول مرة بالعراق يعطون قرار بخير، اللي هو لازم غصبا عليك، لا مو غصبا عليك، انه لازم، مو لازم يعني، لا راح احكيها بعد. هذا هو شباب، اللي يتزوج مطلقة يعطوه 10 ملايين، واللي متزوج ويريد يتزوج اضافية هم يعطوه 10 ملايين. مبروك لكم، مبروك للأخت المطلقة صعد سوقها، عمته مطلقة صعد سوقها، وانا اول واحد اتزوج. اي واحد عنده اخت مطلقة عبالكم انا مصلحتي كذب؟ لا والله، انا مجرد اطبق القانون. الدولة اللي تقول تزوج مطلقة تزوج مطلقة، تتزوج ارملة تزوج ارملة. والله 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 اني غايتي المصلحة، يعني غايتي انه اتزوج، انا ما يهمني الفلوس، يعني ما بيها شيء. يعني رحم الله دائما يجمع راسين بالحرام بالحلال. فدلوني على واحدة مطلقة اريد اتزوج، اخوكم محتاج، اخوكم يريد يتزوج. من 10 ملايين ما لها قيمة، بس احنا مصلحتي احنا نريد نتزوج. لنا 10 ملايين شنو يعني؟ لنا 10 ملايين ب5 سنين اصرفهم. الحمد لله. طبعا فد قرار كلش حبيته انا، حتى اهلي ما يقدرون يمنعوني. قانون دولة يا اخي، دولة دولة دا تفرضك انه تتزوج انت مطلقة. الحمد لله. لا والحلو انه اذا تتزوج واحدة مطلقة 10 ملايين، اذا اثنين 20، يعني زوج اربع مطلقات واشتري مونيكا. لك خذ السالفة هاي. او نصيحة، انتم المطلقات مو هالي يجي تقبلين بيه على السريع ومصدقي، ترى سوقكم صعد. يعني انتظري شوي، اختاري لك واحد مرتب، مو عادي يجون متشلبين بيه. تدرون هسه من نمشي بالشارع او ندخل المول وشوف واحدة مطلقة شتخيل اني 10 ملايين دا يمشي هيك، اقوم اسحب هيك ركباتي اقطعها. اما البنات اللي متزوجات، انتم مو بس فاتكم القطار. شايفين فلم كرتون مال بيب بيب؟ يسوي بيب بيب، عافهم وراح. بعد هذا هو السوق للمطلقات حبيباتنا. حتى تدرون بعد شنو بيه القرار؟ اذا تتزوج مطلقة يعطوك وياها اثنين جهال ببلاش. شغل تخليهم بالتقاطع يقدون وانت بالبيت نايم. حتى تدرون بعد شنو بيه القرار؟ اذا تتزوج مطلقة يعطوك وياها اثنين جهال ببلاش. شغل تخليهم بالتقاطع يقدون وانت بالبيت نايم. تتزوج مطلقة مو حلوة وسمينة وسودة وتيدك بالدهن، وياها مونيكا وبيت و10 ملايين، يعني تخيل. ما انتو البنات تظلوا حارات بالسناب وعلموا المكياج بالسناب ونزلوا اغاني حزينة ونزلوا اظافركم من صبغوهن. ابقى يشوف المطلقة غير اني بالنص، الى 5 ملايين ولا 5 ملايين، بس كل مطلقة مضبوطة قوية، يعني حلوة حلوة. يقول مصلحتي دا استر بنات العالم، اني دا اتزوج على سنة الله ورسوله، ما يهمني الفلوس، المهم ستر، احنا ندور ستر.